السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين ديالي العزاز، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناة. اليوم ان شاء الله غادي نحضر معكم سمك الفرخ في الطاجين، كيجي لذيذ بتتبيله مغربية. تبعوا معايا الفيديو حتى الاخير باش تشوفوا الطريقة ديال التحضير، وما تنسونيش من لايكاتكم وتعليقاتكم. بسم الله على بركة الله. ندوزو للتحضير. هنايا عندي قزبر مطحون مزيان، وعندي جوج فصوص ديال الثوم، وعندي سمك الفرخ. الكمية كتبقى على حسب عدد الافراد. هنايا غادي نضيف تقريبا ملعقة صغيرة ديال الملح، غنضيف تقريبا ملعقة غير مملوءة، ملعقة صغيرة غير مملوءة ديال الخرقوم، خرقوم البلدي. نصف ملعقة صغيرة ديال التحميره، القليل من سكينجبير، راس ملعقة صغيرة ديال الكمون، وراس ملعقة صغيرة ديال الفلفل الحار. غادي نضيف عليهم واحد نصف كاس مخلط ما بين زيت المائدة وزيت الزيتون، ونضيف عصير ديال الحامضه وحده، وصافي. غنخلط كلشي مزيان، وغادي ندير فيه هذاك السمك. غادي نديرو في هذاك الخليط وغنخليه شوية يتشرب هذيك الشرموله. يتشرب هذيك الشربوله مزيان، وصافي. غادي ندوزو نحضروا الطاجين ديالنا. بالنسبة للطاجين هنايا قطعت بصله متوسطه، قطعتها دوائر رقيقه. هنايا جوج مطيشات تاهم قطعتهم دوائر. غادي نضيف جوج حبات ديال الجزر تا هما مقطعين دوائر. كنحاول انني نقاد هذيك الخضر مزيان. وغادي نضيف هنايا تقريبا عندي حبه كبيرة ديال البطاطس حتى هي قطعتها دوائر. صافي، وكنستفوا على هذا الشكل هذا. من بعد غناخذ واحد الطبسيل، وغادي نحيد هذاك الحوت من هذيك الشرموله، وغادي نحطو في هذاك الطبسيل، وغناخذ وغادي ندير هذيك الشرموله كاملة على الخضر اللي عندي في الطاجين. فالطاجين ديال السمك كيجي مع الخضر، كيجي رائع، كيجي بنين بزاف. صافي، وغادي ناخذ داك السمك ديال الفرخ وغادي نحطو فوق الخضر على هذا الشكل هذا. صافي، هنا غناخذ واحد الفلفل الاخضر وفلفل احمر، غادي نقطعهم بهذا الشكل هذا، وغادي نستفهم فوق السمك. وغنجيب واحد حبه ديال الطماطم حتى هي غادي نقطعها وغادي نديرها من الفوق. وصافي، وغنسد على الطاجين ديالي وغنديرو يطيب على عافية مهيله، ونخليه يطيب على خاطرو، ما نزيد فيه لا ما لا والو، غير هو هذاك السمك هو كيطلق الماء وهو اللي غيطيب فيه ديك الخضر. صافي، هنا من بعد ما درت الطاجين ديالي غيطيب، غندوز نحضر معكم واحد السلطة غادي نرافقها مع الطاجين. هنايا عندي ارز، هنايا سلقته هو وجلبانه، وضفت عليهم كاشير مقطع مكعبات صغيرة، وضفت عليهم هنايا الطون بالزيت ديالو باش كيطلق واحد البنه. درت 2 معالق كبار ديال المايونيز، ضفت عليهم القليل من الملح والقليل من الفلفل الاسود الابزار. صافي وغنخلط هذا الخليط هذا مزيان. هنايا من بعد ما خلطت هاد السلطة ديالي مزيان غنجيب واحد 2 طبيصلات فاش غادي نديرها. هنايا عندي واحد 2 جزرات صغار محكوكين وحبه ديال الخيار حتى هي قطعتها، و tomate cerise حتى هي قطعتها قطع صغيرة. صافي غنبدا نحط الروز ديالي على هذا الشكل هذا. صافي غادي نزين الطبسيل ديالي بهذا الشكل هذا كيف كتشوفوا امامكم. وكتبقى هاد السلطة كل واحد شنو كيدير فيها، يعني كتبقى لكم الحرية كل وشنو بغا يدير فيها، كل وشنو متوفر عنده. كاين الباربه مثلا، لوبيا خضراء، المهم اي حاجة ممكن ديروها فيها. صافي وكانت هذه الشلاضه ديالي اللي وجدت معكم، زينتها بهذا الشكل هذا. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. كيف كتشوفوا هذه السلطة اللي حضرت معكم كتجي مغذيه وصحية. وهذا هو الطاجين ديال سمك الفرخ اللي حضرت معكم اليوم، كيجي كيشهي يا سلام. وكان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ووصفه جديدة. مع السلامة.